l'exercice 5 مزيان تابع معايا دابا غنشوفوا هذا l'exercice فيه داكشي زوين تبع معايا شويه عفاكي exercice 5 عندنا هنا un circuit générateur évial de tension de force électromotrice E une résistance R position numéro 1 bien عندنا هنايا condensateur C وعندنا هنايا بوبين ماشي اريال عاديه avec inductance avec résistance interne on a la position 2. Un ensemble de circuits électriques et électroniques comporte des condensateurs et des bobines. Le comportement de ces circuits diffère selon l'effet imposé par ces composants. Le but de cet exercice est d'étudier un circuit RLC serré dans différents cas. On réalise le montage expérimental représenté sur la figure 1, qui comporte générateur idéal de tension, électromotrice E, condensateur de capacité C même arropage, conducteur ohmique de résistance R, une bobine d'inductance L et de résistance petit r, un interrupteur. On place l'interrupteur dans la position 1, le condensateur se charge totalement, sa charge maximale est d'Ekchi. On est réussi à la charge maximale, donc c'est donc السؤال الأول prof تيقلب على l'énergie maximale. نعم الأستاذ كيقلب على E max عفاك E max ماشي مشكل ياك شكون هي E max؟ 1/2 C Q max au carré Q max au carré. لقيت لي زيليف قبيله فاش كنت كندور لقيت لي زيليف ما عندهمش السي وبقاو واحدين معاه الا ما عندكش السي تهنى منا جري عليها دونك غنمشيو نجريو على السي شنو عندنا حنايا حنا عارفين ان كيو كتساوي سي فوا يو سي دونك كيو ماكس تساوي لنا سي فوا يو سي ماكس يسمى شكون هي او دونك غنلقاو السي كتساوي ايش كيو ماكس على او جو رومبلاس je trouve. Je remplace, je trouve. Donc je remplace هنايا أنا تلقاو على أن E max égale 1 على 2 سيري تقلب هادشي غتولي عندك شكون E على من؟ على Q max هي فوا Q max au carré. غنسامبليفي Q max مع Q max اشنو غيبقى ليا عفاك؟ غيبقى لك بأن E ماكس تساوي لنا 1 على 2 فوا او فوا كيو ماكس. هادشي اللي لقيتو ياك الله يسخر. الحساب شحال عطاكم عفاك بما يحسب انايا 3,10 على بيسانس موان 4 شنو جي ما تبقاش تنسى لي زينيتي الله يرضي عليك. ثانيا لا كيسيون نيميرو 2 زوين. On réalise 3 expériences en utilisant 3 bobines différentes, B1, B2, B3. Dans les caractéristiques, attends, ou attaque au 7, 3 dans chaque expérience, on charge totalement le condensateur et on le décharge dans l'une des 3 bobines. Les courbes de la figure 2 représentent les variations de la tension. En bref, l'oul, الثاني الثالث بالزربه غير باش نشوفوا شنو واقع قدام عيناتنا. انت لي كوب راه عندك في الورقه ديالك ليكزارسيس نيميرو 5 الله يسهلك. عندنا خويا هنايا ايش يو سي عندنا يو سي عندنا يو سي عندنا هذا سميتو بيتي ا عندنا هذا سميتو بيتي ا بيتي بي بيتي سي. جا الاستاذ هنا قال لك الاستاذ هنا قال لك الاستاذ بان عندنا ان ريجيم بيريوديك وهنايا كذلك ريجيم بيريوديك غير هو مختلفين في تزاوج. والثاني عندنا ان ريجيم سودو بيريوديك. تخي بيان. قال لك الاستاذ nommer les régimes d'oscillation mis en évidence par les courbes petit a petit c. زوين غتقول الاستاذ جوج واحد سلاش petit a 2 points petit c 2 points. petit a شنو سميتو ريجيم خاوله ريجيم بيريوديك. إلا قال لك الأستاذ ليش؟ شحال نقولوا له؟
ماشي راه كلشي سيري سويدال. Régime périodique car l'amplitude se conserve. Ok. Ok. Régime عاوتاني pseudo périodique. إلا قال لك الأستاذ علاش غتقول له؟ L'amplitude diminue avec le temps. L'amplitude diminue avec le temps. Très bien. Joujou. Out. Je juge en comparant les périodes des oscillations électriques, montrer que la courbe correspond à la A. هو ديال لا بوبين بي 2 شويه دابا غنشوفوا كل بوبين فين غتكون. بلاتي بعدا بلاتي سمحوا لي واحد الدقيقه. انا ما فيها باس نجي نفكركم هنايا في لا بوبين بي 1 في لا بوبين بي 2 وفي لا بوبين بي 3 باش نكونوا واضحين. لا بوبين بي 1 عفاكا عندها ال 1 كيساوي لنا 260 ميلي اونغي وعندها واحد لا ريزيستونس ار 1 كتساوي صفر. لا بوبين بي 2 عندها يا خويا ال 2 كتساوي L2 115 ملي أنغي وعندنا لا ريزيستونس R2 كتساوي صفر. بوبين بي 3 عندها R3 ما معروفاش وعندها R3 تتساوي لنا 10 أوم. عفاك قول لي شاك كورب مع شاك بوبين شكون غيكون ديال شكون؟ شوي أول وحدة ساهلة باينة واضحة اللي فيها بوبين افيك ريزيستونس غتعطينا ان ريجيم بسودو بيريوديك. شكون هو البسودو بيريوديك؟ عندنا السي دونك تهدينا من السي. سي لا كورب سي اوتوماتيكمون لاصقه مع من؟ لاصقه مع بي 3 الحمد لله. نايس. هذه ما بين او و بي وهنايا بجوجهم عندهم لي ريزيستونس نيل. يعني بجوجهم غيعطيونا دي ريجيم بيريوديك وفعلا بجوجهم عندهم دي ريجيم بيريوديك. دونك كيفاش غنكومباري انايا؟ غنكومباري بلي بيريود بروبر. واش غتقول الاستاذ؟ غتقول الاستاذ على ان لا بيريود بروبر هنا مع لا بيريود بروبر هنا. شويه هذه غتسميها لا بيريود بروبر بوتي ا ودي لا بيريود بروبر بوتي بي. شكون اللي كبر؟ عفاك هذه كبر غرافيك مبين. دونك عفاك حنا عارفين حنا عارفين على ان تي زيرو كتساوي لنا 2 بي راسين ال سي. اش كنقولوا؟ كنقولوا بان تي زيرو مع ال مالهم بروبورسيونيل. كل ما كانت تي زيرو صغيره كل ما غتكون ال صغيره. اذا عفاك هنايا خاصنا هاد ال ديال بوتي ا خاص ال ديال بوتي ا من هنا لهنايا ال ديال بوتي ا خاصو يكون صغر من ال ديال بوتي بي. الوغ شكون هو اللي عنده اصغر هنايا؟ بي 2. دونك بي 2 غيكون مع من؟ دونك عفاك نديرو هنايا تيك تيك. هادي مع من قلنا مع اللي عندها اصغر تي زيرو هي اللي عندها اصغر بو ال. دونك شكون اللي عنده هنايا اصغر ا؟ شكون هو اللي عنده اصغر ال؟ دونك هذا غيكون بي 2. وبطبيعه الحال هنايا لا كور بوتي بي غتكون مع من؟ مع بي مع بي ا. اختي ما فهمتيش نشرح لك. جا الاستاذ غيتيستي فينا واش كنعرفوا نلصقوا لي كومبوزون مع لي كور. نختاروا لي كومبوزون مع لي كور كونفونابل. جا عطانا 3 كور جوج بيريوديك وواحد سودو بيريوديك وجا عطانا 3 تيب دو بوبين. اسهل وحده شكون هي؟ هي لا بوبين اللي فيها لا ريزيستونس انترن هي اللي غتعطينا حيت كيكون عندنا لو ريجيم سودو بيريوديك فاش كيكون عندنا ليكزيستونس ديال شي ريزيستونس يا اما ديال الكونديكتور اوميك يا اما ديال لا بوبين. هذا السيركوي اللي عندنا هنايا ما فيهش الكونديكتور اوميك. دونك شكون هي لا ريزيستونس اللي غتامبوزي لو ريجيم سودو بيريوديك؟ هي لا ريزيستونس بوتيتير. كانت غيكون سودو بيريوديك ما كانش غيكون بيريوديك. متفقين وياك؟ دونك عفاك كيباين. دونك هذاك اللي فيه سودو بيريود غتكون لا بوبين ديالو هي بي 3. هذه ساهله ما تنحسب ما تنقارن ما حتى شي حاجه مشات. بقاو لي هاد الجوج بجوجهم عندهم ريزيستونس انترن نول بجوجهم غيعطيونا دي كورب دي ريجيم بيريوديك. فعلا عندنا دو ريجيم بيريوديك ولكن كي غندير نلصق انايا هذا واش بوبين الاولى ولا بوبين الثانيه غنمشي نكومباري لي بيريود ما عندهمش ميم بيريود. دونك بما ان لا بيريود ديال ا صغر من لا بيريود ديال بي نصب لكم هادشي ها هو. بما ان لا بيريود ديال ا تي 0 بوتي ا ها هي ما بين لا بيريود تي 0 بوتي بي ها هي عندنا هادي صغر من هادي. وبما ان تي 0 مع ال بروبورسيونيل كل ما كانت تي 0 صغيره كل ما كانت ال صغيره. دونك الا كانت تي 0 اصغر تي 0 بي دونك اللي عندها اصغر بوبين غتكون هي ديال ا. شكون اللي عندها اصغر ال؟ بي 2. دونك هاي زوج. دونك الاخر زوج. كاين شي مشكل؟
الله يعاون. غرافيكمون باين. خويناتي كيما تحسبي كاع بغيتي تحسبي عندك لي فالور. ما بغيتيش راه داك الشيء باين. عدنا. باين. والله حتى باين بالله. ساهل زوين. بطاطس. قول لي vérifie que c'est égal. دابا شويه ليا. vérifie que c'est égal. تي زيرو اش من كوب غنخدم؟ لاكور لي علاش؟ اللي بغيتي زوين. هذا هو ازوين حاجه اللي بغيتي. خدمتي بغيتي بي 1 الا بغيتي تخدم بي 1 سير لاكور بي. ولا بغيتي تاخذ بي 2 سير لاكور عندنا ميم كوندونساتور. ولا نديرو كي ماكس سور يو سي يو سي هي او. ولا نديرو كي ماكس سور يو سي ماكس يو سي ماكس هي او. حتى هي زوينه. 32 زوين تا عاوتاني زوين بزاف. اللي بغى يتفادى هادشي ديال المشاكل ديال لي كور ايناكور يمشي ايناكور كيمشي للعلاقه الاصليه الاصل والرجوع الى الاصل فصيله. اش غيبقى لك هنا خويا؟ قال لي الوليد بان احنا عارفين على ان يو سي كتساوي لنا ايش؟ كيو سور سي. الوغ سي كتساوي لنا ايش؟ كيو سور يو سي. انا هاد كيو اي سي سو سون دي فاريابل من الاحسن ناخذهم ماكسيمال بجوجهم. دونك غناخذهم ماكسيمال بجوج تولي عندك سي كتساوي كيو ماكس سور او ايكال. واخا كيو ماكس شحال عطاك الاستاذ؟ 1.32 10 على بيسونس موان 4. شحال عندنا؟ شحال بغيتي كلشي؟ 2.2 10 على بيسونس موان 5 فغاد. زوج. On considère le cas de la décharge du condensateur à travers la bobine B2. B2 معنا خويا كاينه مع لا كوب ا. يعني غنخدموا بهاد لا كوب اللي عندنا هنايا. غنخدموا بهاد لا كوب هذه اللي عندنا هنايا. ها هي عقل عليها. واخا سيدي دون سو كا لو سيركوي ال سي اي ديال عارفينو بلا ما تقول لنا استاذ كنعرفوا داك الشيء سمح لينا شي عارفين. 3 1 établir l'équation différentielle vérifiée par UC. كوبي كولي 3 1 عندنا 3 باش كنبداو اخا ولا هادشي لا لوا دابيتيفيتي دي طونسيون زوج تيبا. شنو عطينا عندك هنايا يو سي بلس يو ال كيساوي 0. هادشي ولا عندنا عادي مباشرة غندوز عندك يو سي بلس ال سي dérivé carré UC sur dt carré égale à 0 ou bien dérivé carré UC sur dt au carré زائد 1 sur LC QC كيساوي 0. يا إما هذه يا إما هذه. بعدين 3 جوج. بعدين لا سوليسيون تاع هذا الأستاذ يو سي كتساوي لنا يو سي ماكس كوسينوس دو بي سور تي 0 تي بلس في. منين يقول لك الأستاذ دوني ليكسبرسيون نيميريك خاصك تمشي تغومبلاسي كل شيء سوف بوتي تي. يعني يو سي ماكس تحطها بلاصه و تي 0 تحطها بلاصه و تي تحطها بلاصه كتسمى اكسبرسيون نيميريك. أول حاجة غنمشيو نلقاو شكون؟ غنمشيو نلقاو يو سي ماكس. يو سي ماكس غرافيكمون ديما خدامي بهاد لاكوب شحال كتساوي؟ 6 فولت. زيد تي 0 غرافيكمون بهاد لاكوب هادي راه عندكم على اليسار شحال كتساوي؟ 10 ياك 10 ميلي سكوند بمعنى كتساوي لنا 10 على بيسونس موان 2 سكوند. اش غيبقى لنا خويا؟ الفي ملي كنجيبوها من لي كونديسيون انيسيال. عقل عليا اش غناخدو هنايا؟ à l'instant t égale à 0 زوج. UC lorsque t égale à 0 d'une part هو UC max cosinus phi. je remplace هنايا t par 0. وثاني حاجة graphiquement من الجراف هنا عندنا UC à l'instant t égale à 0 كيساوي لنا ايش؟ كيساوي لنا UC max. بمعنى على أن UC max cosinus phi كيساوي لنا UC max. بمعنى أن كوسينوس في كيساوي 1. بمعنى أن في كتساوي لنا 0. عندنا 6 غنكتبو كوسينوس فايش 2 بي سور تي 0 غنطلع الفوق شحال تولي؟ غتولي 100 غتولي 200 بي غتولي 200 بي. علاش؟ حيت عندنا 2 بي غادي تصرا بيسونس موان 2 فواياج فوا تي. السلام عليكم. Calcul énergie totale du circuit LC sachant qu'il se conserve. عطاك واحد لانفورماسيون زوينه ما ضربش سماع. شي ملي تيقول لك الاستاذ ساشون كيل سو كونسيرف ايش يعني؟ واش غادي توطال يا اما او ماكس يا اما ام ماكس على حسب لي دوني ديالك نتايا. انت شنو اللي عندك دابا هنا موجود؟ او ماكس اصلا فايت صافي. بما انه 3
اسمع معايا مزيان 3 بما انه او توتال سو كونسيرف تيك با راه عرف بان او توتال راه يا اما كتساوي او ماكس يا اما او ام ماكس نيشان. دونك هنايا عندنا او ماكس ديجا محسوبه واقيلا تيغال تيغال بوتي ترو شحال كاين 3,96 ديال لا بيسونس موان 4 جي او توتال. باقينا تما هفاك نورمالمون جينيراتور دونتروتيان نصايبو. كيسيون سويفونت كدوي على لونتروتيان غنقراوها حنايا نديرو فيها بحال ملخص والجواب ديال التمرين. شنو تيقول لك الاستاذ؟ دابا حنايا ملي خدامين في داك الريجيم انايا مسحت لي ريجيم داك الاخراني اللي هو بسبب البيريود بعض المرات كنطمحوا انه يولي بيريوديك فما يمكنش يولي بيريوديك خصنا نحيدو لي ريزيستونس. بعض المرات ما يمكنناش نحيدو لي ريزيستونس كنزيدو ان جينيراتور كيسمى ان جينيراتور دونتروتيان كي كومبونس لينيرجي ديسيبي باغ ايفي جول. داكشي اللي كيرجع كيعوضوه مزيان. دونك هنايا السؤال رقم 4 واقيلا كان عندنا النهار الاول هنايا كوندونساتور وكانت عندنا هنايا اون بوبين افيك اندكتونس افيك اون ريزيستونس انترن. اش غنديرو هنايا غنزيدو ان جينيراتور هو جي عندنا هنايا سي وعندنا دونك هذاك الجي سي ان جينيراتور يعني الا كانت عندك هنايا اي خاص تكون سا طونسيون بحال لانتونسيتي كيتسمى كونفونسيون جينيراتور و سا طونسيون يو جي كتساوي شنو كتساوي كا فوا والبروف كيبقى يسولك على كا ولا العكس كيعطيك كا دوني وكيسولك على ار حيت من بعد غنلقاو بان كا توجور تساوي لنا ار توتال. ما علينا دونك الا كانت عندنا هنا اي فيغ لو با غيكون عندنا هذا شكون هو اليو سي ولا كانت عندنا اي فيغ لو او غيكون عندنا شكون هو هذا سي يو ان. دونك كيفاش كنجبد انا كا ما كنجيش نيشان الاستاذ كنقول له كا ايكال ار فكنعاود نكتب لي ليكواسيون ديفيرونسيال في هذه الحاله وكنعطيه لا كونديسيون بور كو كا ايكال ار. دونك عاوتاني غنمشيو نكتبوا l'équation différentielle vérifiée par UC. هانتا 2 points. شنو غيولي عندك هنايا UC plus UL égale à UG. شنو غيولي عندك هنايا UC plus LDI sur DT ناقص KI égale à 0. UG كيساوي KI. Je remplace I par l'expression plus RI, سامحين plus RI moins KI égale à 0. Donc on va créer UC plus L C dérivé carré UC sur DT au carré مسحها شي انا زائد R ناقص K fois C DUC sur DT égale à 0. دابا هادشي لقيناه فين؟ لقيناه في ان سيركوي RLC. في السيركوي RLC شنو كنلقاو هاد لو تيرم بلس هاد لو تيرم يعني هادشي خصو ما يبقاش خصو يمشي بحال هكا. دونك شنو كنقول الاستاذ هنايا pour que le circuit soit entretenu شنو خصو يكون عندنا؟ خاص يكون عندنا تحجب كامل ايكال زيرو. هادشي ما يمكنش يكون كيساوي صفر، يعني ار ناقص خاص تكون كتساوي صفر. بمعنى خصنا نلقاو ان كا ايكال بوتيت Égal à 10. R3 égale à 10. 10 ياخذ même unité. الله يعاون. السؤال اللي بعدين جبد لي ان سهل جدا. ديك الساعه غتولي عندك التزاوج كتساوي لنا ايش؟ 2 بي راسين ال 3 L3 فوا سي. شنو غنقول سي L3 السلام عليكم. غتلقى بان L3 كتساوي لنا T0 au carré sur 4 pi carré fois C application numérique. شحال غتلقاو L3 et Henri. Fin. عطلة سعيدة.